نجلة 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 قاعدة أكلمك. أنت علي إيش فيك؟ وين الرسالة؟ أي رسالة؟ رسالة أبوي وصيته وينها؟ وأنا إيش دراني؟ شوفيها هني ولا هني؟ يمكن أنت قطيتيها. دماء أنا؟ شايفني مينونة قدامك؟ آخر شيء بقالي من الدنيا من ريحة أبوي بقيتها بأي مكان؟ وينها؟ أنتوا ما تستغن على ويوكم؟ فضحتونا، صوتكم واصل لآخر العاير، استحوا وانتخوا هي أو ما تحاجينا. ما أخذ وصية أبوي، ما أدري وين خذاها وما يبي يعطيني إياها. الله مطولك يا روح. نجلة بتبطلين هالدلع اللي انت فيه ولا والله العظيم؟ بس لا تكمل، لا خلي يكمل. كمل شو بتقول؟ عمتي أنا رايح بيت الوالدة، ليه هدى التالي رديت؟ حسين إذا ما رديت ومعاك رسالة أبوي ما بيك ترد بعد. أنت مينونة علامك، حسبي الله عليك ونعم الوكيل، حساب من يكفي فيك. تبيني ألحق أخوي؟ أنت ما تستحيل، ما تخيلين مالت عليك على هالتربية اللي ربيتك إياها. هذه تربية بومباي وتربية الهند، طيح الله حظك ثم طيح الله حظك يا جليلة الحياة اللي ما تستحين على وجهك. توك يا كيري توم كوتشني جانتي، أنا ما أعرف شيء. طلع عليك يا الهيسة يبتك غرام. ما قصرت. شلونك؟ يلا يوم شهاب روح الدار. شو مكلف على عمرك؟ هذه كلافة توهلي. ما تقصر. علامة ويش أصفر، عيونك دبلانة. شو أقول لك؟ الهم دق بابنا مرة ثانية. أنا هم؟ مريم شلونك؟ بخير. زين ذكرت، مو تقول حنا هلك؟ حشا والله ما نسيتكم، انت وفت منيرة كل يوم أنا أسأل عنكم. سألي موزة. فيك الخير. بس خالد هالبيت العيون مبطلة عليه على هالكبر، صاير جنة مشخال كل من يطالع داخله، وما هي حلوة ولا هي عدلة. يقولون في ريال غريب بيننا، ما هو؟ مريم أفا والله أفا. خالد توكل. أي بسيطة. خالد سامحنا، مريم أختي ما هي بعقلها. تمون وانتم مثل أهلي، والله قدرني أساعدكم. وأنا الحين عندي بيزات موزة، فكري. فمان الله. فمان الكريم. انت شنو؟ ما تعرفين تقضبين لسانك؟ انت اللي علامتك خلصتي من غازي، هالدور جيتي على رأي اختك؟ صج ما تستحين. هذه حكوة تقولينها؟ والله عاد شو اسوي يا خيتي، انت الحق دايما واقف معاك، ولا الريايل ساتول عند الباب كلن يقول الزين عندي. معلومك لانك ما تفترين من بيت لبيت تخدمين وتراعين عيال غيرك. والله عاد يا موزة ما حد طقك على ايدك. بتموتين من اليوع. وقبل لا تحكين أنا أقول بطلي سحورتك هذه، بطلي اللي قاعد تسوينه، نصير بخير. صرنا علج بحلوج اللي يسوى اللي ما يسوى.
ليه الحين خايفة من غازي؟ الله يرحمك يا يوم، الله يرحمك. أنت اللي قويتي شوكتها علينا.